الحمد لوليه والصلاة على نبيه، أما بعد. لقد أطل علينا شهر ربيع الأول، ولا شك أن لهذا الشهر له مناسبة خاصة بخاتم النبيين صلى الله عليه وسلم ومولده وهجرته ولقائه مع ربه. ولا جرم أن بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ومولده منة عظيمة ونعمة جليلة على العباد، على الناس. فلذا من الله تبارك وتعالى على هذه النعمة، فقال الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يا شباب الأمة، فلا بد لنا أن نعرف ما متطلبات هذه النعمة وما متطلبات بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ومولده. يا للأسف الشديد نرى كثيرا من المسلمين الذين يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لكنهم ينحصرون حب النبي صلى الله عليه وسلم وبعثته ومولده في الاحتفالات بمولده فقط. أعاذنا الله. فهل بعث النبي صلى الله عليه وسلم لأننا نقوم الحفلات ونكون فيها المزامير والمغاني والمعازف والرقص؟ ففي هذه الأيام الذي يحدث فننظر أن الناس يفرحون فقط أن يزين المساجد والمقابر والبيوت والأسواق بالأنوار والزهور. لا يا عباد الله، أنا أسألكم سؤالا: هل مثل هذه الاحتفالات احتفل أبو بكر رضي الله تعالى عنه بميلاد النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل احتفل عمر؟ هل احتفل عثمان؟ هل احتفل علي؟ هل احتفل حسن والحسين ومعاوية وجل الأصحاب؟ لا، ما احتفلوا. فتخيل وركز معي وانتبه، لو هذه الاحتفالات بسبب محبة النبي صلى الله عليه وسلم، فأنا أسأل: هل هؤلاء الناس الذين يحتفلون في عصرنا الراهن هل أكثر حبا من أبي بكر؟ هل أكثر حبا من عمر؟ هل أكثر حبا من عثمان وعلي؟ هل أكثر حبا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ لماذا؟ عندما ما احتفل هؤلاء الأفاضل والأجيال والأصحاب الذين بنسبتهم قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، فلماذا نحن نحتفل؟ فلا بد لنا أن نعرف مقصد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم ومتطلباتها. الاحتفال الذي يليق بسيد الخلق صلى الله عليه وسلم هو علينا أن نفعل مثل ما يفعل، أن نأكل مثل ما يأكل، أن نشرب مثل ما يشرب، أن نصلي مثل ما يصلي، أن نصوم مثل ما يصوم، وأن نتصدق مثل ما يتصدق، وأن نجتنب من المعاصي من الذنوب كلها، وأن نأمر مثل ما أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وأن نقتدي باقتدائه، وأن نتسنن بسنته، وأن نهدي هديه، وأن نذب عن شريعته. وعلينا أن نفعل في جميع الأمور. فنسأل الله تعالى أن يرزقنا اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يسوقنا إلى متطلبات بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله
إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا